السلام عليكم، نتمنى تكونوا بأحسن الأحوال. اليوم وصفة جديدة، هذه المرة سوف نحضر معا كيك هش لذيذ وسهل التحضير، وفقط ببيضتين ومكونات متوفرة في كل البيوت، ودائما سأحضره خطوة بخطوة كالعادة. ولكن قبل ما نبدأ نتمنى الضغط على زر الاشتراك وتفعلوا خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا جديد قناة مقلة. وأكيد ما تبخلوش عليا باللايكات إذا عجبتكم وصفة اليوم. ونبدأ مع المقادير. ولتحضير الوصفة سوف نحتاج لبيضتين، 190 جرام سميدة رقيقة أو كأسين شاي، 50 جرام من الطحين الأبيض أو الدقيق الأبيض مقدار كأس شاي غير ممتلئ، و50 جرام من سكر سنيدة وسكر حبيبات، و120 ملل زيت مائدة أو نصف كأس شاي، مع 220 ملل حليب أو مقدار كأس شاي واحد. وكذلك سنحتاج إلى 2 خميرة كيميائية مقدار 7 جرام لكل كيس، وواحد فاني مقدار 7.5 جرام. كما سنحتاج إلى قبسة ملح أو رشة ملح، وكاختياري قليل من الجوز والزبيب. وبالنسبة للقطر سوف نحتاج إلى المقادير التالية، وهي 90 جرام سكر حبيبات أو كأس شاي مع مقدار كأسين من الماء. وللتنسيم سوف نحتاج إلى 1 سكر فاني مقدار 7.5 جرام، وقطعة حامض لإضافة النكهة. في كسرونة سوف نضع مقدار سكر ومقدارين من الماء مع سكر فاني، وسنضيف قطعة الحامض. يمكن هنا إضافة إما سكر فاني أو قطعة الحامض، لكم الاختيار. هنا نترك القطر ديالنا على نار متوسطة حتى يصل إلى مرحلة الغليان، ومن بعدها نحسبه 7 دقائق ونطفئ على النار. والآن ندوز لتحضير الكيك. فينا نضع بيضتين، رشة ملح، ونضيف السكر، سكر حبيبات أو سكر سنيدة مقدار نصف كأس، وسكر فانيلا لإضافة نكهة الفانيلا. نطربه بطراب كهربائي، اللي ما عندوش أكيد طراب يدوي. نطرب جيدا حتى يذوب لنا السكر، ومن بعدها سنضيف السوائل اللي عندنا وهم الزيت والحليب. هنايا إضافة السكر بكمية قليلة لأن القطر كذلك حلو، ما نحتاجوش يكون عندنا كيك حلو جدا، لذلك كانت الإضافة ديال نصف كأس شاي.
وهنا سنقوم بإضافة نصف كأس الزيت، زيت المائدة، وكأس الحليب. ومن بعدها سنضيف سميدة رقيقة، أو كذلك يمكن استبدالها بالفينو. نضيف شيئا فشيئا. ومن بعدها نضيف طحين، نمروه من على الغربال ونضيف شيئا فشيئا. وهنايا ستتم إضافة الخميرة الكيماوية اللي قلنا 2 خمارات مقدار 14 غرام، 7 غرام لكل خميرة كيماوية، أو لكل كيس من الخميرة الكيماوية. الكيك هو سهل التحضير، وكما قلنا المكونات هي متوفرة في كل البيوت. ومن بعدها ستتم إضافة المكسرات. هنايا كانت إضافة ديال الجوز، القرقاع والزبيب، يمكن إضافة واحدة منهم إلا متوفرة أو الاثنين، إلا ما كانتش متوفرة فلا داعي. ونخلط العناصر جيدا. ومن بعدها ندوزو لسكب الخليط في القالب الحلوى. هنا قياس قالب الحلوى اللي على شكل مستطيل 29 سنتيمتر في 21 سنتيمتر مع ارتفاع 5.5 سنتيمتر، أكيد بعد دهنه بالزيت ورشه بالسميدة. هنا نقوم بتسخين الفرن مسبقا، ويطهى الكيك لمدة 20 دقيقة بتشغيل فقط أسفل الفرن، ومن بعدها 10 دقائق بتشغيل أعلى الفرن، دائما على درجة حرارة 180 درجة. وبعد إخراج الكيك من الفرن بعد ما يكون طهى أكيد، نخرجه ونقوم بسقي الكيك بالقطر البارد، ومن بعدها نتركوه يبرد جيدا وعاد يمكن تقطيعه. كانت هذه هي وصفة اليوم، كيك بالسميدة والدقيق الأبيض هش ولذيذ، يمكن تقدميه للأسرة الصغيرة ديالك ولما لا ضيوفك. نتمنى تجربوه وتشاركوني بصورة على إنستغرام القناة، أو تكتبوا لي ذلك عبر تعليق أسفل في التعليقات. نقول لكم شهية طيبة، وإلى وصفة جديدة مع فيديو جديد دائما على قناتكم قناة نقيلة. مع السلامة.